هضر معاه وسلم له وفهم البرنامج. نعاودو معليش. حنا فوج الوحدة من العاصمه، كل عام نديرو حمله، هي بدات في سنة 2007 ودوكا نديروها سنويه، ولات سنويه، يعني ولات سنه. هذه الحملة نوزع فيها مصاحف لكل بيت ولباس لكل محتاج. وهذا العام رانا جينا لهنا للجلفه ورانا نسقوا مع افواج من الولايه، وانا لحقنا لك وعاونك الهدية ديالك. بارك الله فيك، ربي يحفظك، امين. بالتنسيق، ربي يحفظك، امين جماعي، الله امين جماعي، ربي يحفظك، الله يبارك فيكم.